قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سلك نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، في مادة تدريب الخطابة اليوم بندرس موضوعا في باب الترهيب، كما ذكرنا في بداية السنة في بيان هذه المادة أن دعوة الرسل بنيت على الترغيب والترهيب، رسلا مبشرين ومنذرين. وقلنا أن الإنسان بيستخدم دائما الترهيب مراعاة لحال الناس، فإذا غلب على الناس الفساد والبعد عن الدين وانتهاك المعاصي، قلنا إنه بيكون دائما تقديم الترهيب على شنو؟ على الترغيب. وذكرنا قبل ذلك إنه سورة الرسالة اللي هي سورة المدثر ابتدأت بقوله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر، ما قال لي فبشر، مع كونه هو كما قال الله عنه داعيا الله مبشرا ونذيرا، هو مبشر ونذير، واصل الدعوة مبنية على ذلك. لكن مسألة الإكثار من الترغيب والترهيب مبني على فقه الواقع. عشان كده لما كان حال الناس في ذاك العهد في البداية: والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. لما غلب الضلال على العالم وكسر الفساد، بعد كده يعني بيبقى الكلام عن شنو؟ عن الترهيب على المحرمات والإنذار بالمحرمات. ده دائما هو بيكون دائما فقه في مقام تقديم الدعوة. أما إذا في ناس الآن أنت تجد الفساد انتشر فيهم وأنت يعني داعية في منبر وأنت تعرف حال الناس الآن يعني، وتقوم تتكلم لهم عن فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وهي دين، أو فضائل الأعمال وهي دين وتشريع، أنت لست بفقيه، ليس لأن هذا ليس يمثل دينا، لكن ده بيكون عدم فقه. فبتبدأ أنت بشنو؟ بالمسائل التي أنت تراها
في مقام المحرمات وتنذر الناس عن هذه المسائل. وإذا دخلك في مشاكل طبعا. بعض الدعاة حتى من السلفيين يعرف الحال، ولكن يخشى على المرتب، يكون عنده مرتب وقاعد في البيت بتاع الجامع وكده وعارف الناس دي هي في النهايه غلب عليها البدع والضلال، ويقعد يتكلم ببعيد ويقول لك يا اخي دي الحكمه يا انا داير اكسبهم. ده جاهل ولا متجاهل بس ما اعرف له. وقد يكون سلفي، خلي بالك، قد يكون سلفي انصار سنه ولا غيره. فانت بعدين على كيفك، انا المهم انا ببلغك وانت على كيفك تدعو ولا ما تدعو، انا ما عندي معك شغل. انت شغال معايا انا؟ تعمل في مقام التعبد بالدعوه الله عز وجل. وفي الترهيب دائما بتبدا بالمواضيع الخطيره، بالاهم فالمهم، انت فاهم؟ وده طبعا هو يعني اصل من اصول الدين، لانه شيخ الاسلام ابن تيميه في الفتاوى قال جماع هذا الدين في امرين: ان لا يعبد الا الله، وان لا يعبد الا بما شرع. يعني ملخص الدين الاسلامي كله الذي دعت اليه الرسل بدور في هذين الامرين. ودي دعوه الداعي، دعوه الداعي الى الله عز وجل دائما بتنطلق دعوته في الامرين ديل: انه يعلم الناس التوحيد، فهمت؟ وان يعبدوا الله على طريقه شنو؟ طريقه النبي صلى الله عليه وسلم. ده المنهج. فيبقى الدرس ده بيتعلق بمساله شنو؟ مساله اللي هو لا يعبد الله الا بما شرع. وبالتالي البدعه الكلام فيها كثير لغايه ما الفت فيها مؤلفات، ومن اعظم المؤلفات التي ناقشت هذا الموضوع بالنسبه لك انت كطالب علم تراجعه. انا بديك هنا طبعا ملخصات في مقامات مختلفه في الشريعه، وبتدرس مختصرات كشان الطلاب في المعاهد والجامعات، لكن بعد كده تنطلق. فمن انفع الكتب في هذا كتاب الاعتصام للامام الشاطبي. تراجع هذا الكتاب وتغتنم هذا الكتاب، وبعد ذلك بتستفيد من هذا الكتاب كثيرا. وايضا من الكتب المفيده في هذا كتاب تلبيس ابليس لابي الفرج ابن الجوزي عليه رحمه الله، من اعظم الكتب وانفع الكتب في هذه الماده وفي مساله البدعه وما يترتب عليها. انت تغتنم هذين الكتابين. طيب، دائما نتكلم الان زي ما ذكرنا، دائما الداعيه في مقام تقديم الدعوه لابد ان يحضر موضوعه. وانا بينت لك وصول الدعوه في البدايه ووصول هذه الماده، وانه في ناس كسر ارتقوا المنابر وجندوا انفسهم دعاتهم ليسوا على اداب التأويل من التأهيل. فناس بيتكلموا بدون تحضير، بيتكلم كلام ساكت او انشائي. يتكلم تخش عليك مسجدا، تدخل مسجدا تلقى واحد فيه من الاخوانيين اخوه مسلم يتكلم اللي فبيك العالم باجمعه من باب الانشاء: احبتي في الله وان هذا وان قد حدث في باكستان كذا وما عارف ان امريكا هي عدو للاسلام. وبعد ما عنده موضوع ما لكن ما في زول غيره. جابته اللجنه تقول له، قلنا للجماعه اللي قاعدين دول كلهم اطلعوا قولوا، يقول لك والله يا اخي ما بنقدر، خلاص يطلع اليوم ده جاهل ساخن. وقد يرتقي برضه هو سلفي، ما ضروري يكون مسلم ولا مبتدع، ممكن يكون سلفي برضه ما عنده ما حضر ما مؤهل. انت قال الموضوع بيتعلق به، ممكن يكون برضه انصار سنه ذاته عديل كده مننا، وبعدين يرتقي المنبر ما حضر، ما عنده خلفيه ولا حضر الموضوع، لكنه امام المسجد. الجماعه عدته المسجد وخدته المسجد وياخذ راتب، وبعد كده يلا بنته نظيفه وشال له برضه يطلع ما حضر النصوص. احبتي في الله وينبغي، ونحن طبعا ينبغي ان نوحد الله وان نتجنب البدع. وهو ما عارف دليل واحد ما ذكره في البدع ولا وما لك، وما اظنك ان تقوم، انت فاهم؟ فيبقى من اصول المنهج انك انت كما ذكرنا في هذه الماده تحدد الموضوع بتاعك واحد،
وبعدين تجمع الادله التي تتعلق بشنو؟ بالموضوع. دي بتكلفك اول شيء انك انت تتفقه في معرفتها من زاويه، وتجمع هذه وتحفظها، ودي قضيه ثانيه كمان، لانه الداعي لازم يحفظ. اذا ما حفظتها انت ما حتبلغ دعوه، لانه الرسول صلى الله عليه وسلم بلغ دعوه والصحابه بلغوا دعوه، وكتب السلف كلها عباره عن نصوص. عشان كده الله قال: هو الذي بعث في الأمية رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. وإذا أنت كنت بهذا المستوى بتكون جاهز لأي عاطل. المخالف ما بيقدر يجد فيك فرصة، والله صحيح. لكن إذا تكلمت زي العصبجي شاتم النبي الذي عمل فيها برضه سلفي، وعملوا فيها أصحاب المنهج السلفي، ده هو عديم الآداب. تبا لهؤلاء السفهاء، وهو عبارة عن إساءة لأهل السنة بس، وإساءة للآخر، وما عنده حاجة يعني يقدمها لك. شباب صغار في السن ارتقوا المنابر وبعدين عملوهم كاميرا ويسيئوا لأهل السنة وكذا، وما عنده حاجة. ويسيئوا لأهل البدع، وطبعا إساءة أهل البدع ده ما عنده، قد لا نختلف فيه في باب ذمهم وكذا، لكن ما عنده حجة يناقش أوتي إليه بشوفها. قد يستعرض الكتب، هو كنترول زي عديم الآداب. ما شفته أنا رديت عليه والشفات دي عديم الآداب بتاع الله أكبر القضية الجديدة، لما يتكلم في الجامعة قال في الجامعة إن الصوفية على ضلال، وطبعا دي كلمة حق، الفكرة الصوفية على ضلال. وبعدين نطلع ولا يجوز البوع قال تناديهم في كل قضية بناديهم، طبعا قالها ولا ما قالها؟ نطلع عليه واحد صور المقطع ده، نشر الصوفي ما نشر الوسخ ده، لانه طبعا دخلوا في حته نشروا الصوفيه ذاته، قاعد في اليوتيوب واحد صغير، وده صوفي صغير، وما كان ذاك صوفي بسبحه كبيره تعمل شنو؟ شاب اصغر منه ذاته، وقاعد يعمل فيها يا ولد انت ما قدره يعني عامل فيها الود. قال له ابن تيميه يجيز دعاء الصالحين، ابن تيميه ما بيقول الكلام ده، وذاك بيجهز له كتاب هو عارف ذاته ابن تيميه قال شنو، لكن ده فيه الكلام غلط وما عارف نظام ابن تيميه. والمهم ده عديم الاداب جاهل ذاته وما غير ذاته فقال ده يجيب الكلمه الطيب، يجيب الكلام. قال له هذا ذكر ابن تيميه في باب من ابواب الكتاب باب ما يقول اذا انفلتت دابته في ارض فلات، وذكر له حديث. طبعا ابن تيميه الحديث يعني هو ضعيف، وبالتالي يعني الحديث الضعيف له احكام. وذكرنا ان العالم قد يذكر حديثا في نهايه المطاف، وحديث قد يكون الحديث ضعيف، يكون ضعيفا، ولكن الذي رواه واستدل به عنده شنو؟ عنده اجر مخطئ، لانه يقول لك من اسند فقد احال. انا مش درستك لا في مصطلح الحديث، من اسند فقد شنو؟ احال. قال لك رواه الطبراني، بعد كده برئ ذمه مين؟ الراوي ابن تيميه. رجع قال لك اذا انتبهت. طبعا ده اول شيء الحديث ضعيف، كما اشار الى ذلك الشيخ الالباني في تعليقه على كتاب ابن تيميه. لكن عديم الاداب ما عارف حاجه، عشان ما يجي زي الوقت في الجامعه وبعدين ما في جو، وقاعد كل الناس يعني بيخافوا منه الوسخ. تبا لك يا سفيه انت يا عظمي يا شمال بتاعك الباب ملف والثاني. قال له وطبعا قلنا انه ابن تيميه معذور وماجور، انه الحديث طيب. ولو صح لما كان فيه دليل على انك تنادي غير الله، ده بيكون قصدي به الملائكه، لانه في روايه يا عباد الله احبسوا، يعني مقصود الملائكه في الخلا، ما مقصود بها مكاشفي ولا كذا، لانه في روايه ثانيه برضه بقيه الحديث فان لله ملائكه يكتبون اوراق شنو؟ الشجر. فانت لما تقول يا عباد الله احبسوا، دي بتكون ليس معناه دعاء من باب انك تدعو يعني ما لا يقدر عليه الا الله. ده اذا ثبت الحديث ده فيما يقدر عليه المخلوق، لانه الملائكه بيقبضوا لك شنو؟ يحبسوا لك الدابه. لكن عشان كده قلت لك لازم انت تكون على درايه في مساله تحضير الموضوع والفقه، وتعرف الشبهات التي تتعلق
بالمسألة، خاصة إذا كان الأمر يتعلق بمعصية بتاعت شنو؟ بتاعت شبهة. لأنه المعاصي تنقسم إلى قسمين، إلى شهوة وشبهة. يمكن المعاصي الشهوة ما يختلفوا معك فيها. إذا اتكلمت عن الخمر ما في زول في البلد بتاعت المسلمين يقول لك والله الخمر حلال، والله أنا بختلف معك في الحتة دي. لقيته؟ إذا اتكلمت عن الزنا ما في زول بينط في بدل الإسلام يقول لك لا والله ده مخطئ، يجوز النزم للأدلة كذا كذا. لقاك واحد زي ده حرامي نشال. إذا اتكلمت عن السرقة في واحد ممكن يجي يقول لك والله ده أخطأ، وفي إنه أنا أسرق إذا لقيت طريقة نشيل ده، تلقى شهوة متفق عليها. لكن إذا كان الموضوع بيترتب بمعصية بتاعت شوفها فلا بد أن تكون ملما به، وما عندك معلومات ما تلف لك علم زي العباس ساكت وتمشي حلقهم يكون كبير إن الحمد لله نحمده ونستعينه إن الله نحمده ونستعينه، لكن أنت جاهل وما لك وعشان ماشي ساكت صعلوك وما لك أنت يا عظمجي شاتم النبي لكن قلبي ولا يقتلوك وعندك خيار تبتو يقتلوك، تمشي السعوديه يقتلوك لحد ما يرضوا عنهم. انت فهمت كلامي؟ الرساله دي يفهمها الوسخ دي. قبلك يا شماشي يا سالوم انت دي ولا ده. نرجع الموضوع بتاعنا. الكلام ده انت فهمتني ولا فهمتني؟ نرجع الموضوع بتاعنا، والكلام ده كله من باب الشيء بالشيء يذكر. انا بوضحه لك وانت على كيفك بعدين، لانك انت ما تابع لنا. انا اسمك ما بعرفه عشان ما تضيع زمانك ساكت تتخيل انا داري احذبك ولا كده. ورينا زي ما تتكلم. المنهج السلفي ما فيه حزبيه يعني. شو تمسك بالكتاب والسنه، حتى لو واحد من انصار السنه ما يدورك، حتى لو واحد مسؤول في انصار السنه انت كون مع انصار السنه ودعاهم معهم، لكن لو داير يدورك طبعا انا من الدعوه وبعدين نقول كده وكده قول لي انا ما بقول لا انت معنا معاك في شنو؟ انا معاك في المنهج يا اخينا، لكن في التنظيم ذاته لو معاك في التنظيم ما بسمع كلامك الا تقدم لي دليل. بدون دليل ما بقبل كلامك. انت فاهم كلامي؟ فانت ما معنى هذا الكلام مش معناه انك انت تنكر جمعيه انصار السنه دي فيه، وهي لا فضل في نشر الدعوه والمنهج السلفي الى اخر. ده منهج يعني ما فيه خلاف. انا قررته في كثير من المحاضرات في الرد على الشماشه ديل اللي بيعتبروا انه انصار سنه بدعه وما في حزبيه، وافتكروا انه الجمعيه عباره عن حزبيه حسب جهل الوسخ ده اللي هو عديم الاداب وشاتم النبي وغيره وابو السحلي والشفات المعهم. فنتكلم عن البدعه، تعريف البدعه ابتداء. مع الموضوع البدع ومحدثات شنو؟ الامور. انا ذكرت لك الكلام ده وبكرره لك دائما في بدايه كل موضوع بعد ان درسناه في بدايه السنه في تأصيل هذه المادة وكيف يتعبد بها شنو الإنسان، وإنه يحضر الموضوع ويستحضر الأدلة ويحفظها ويفقه معناها، بعد ذاك ينطلق غيره. فماذا تعني البدعة؟ تعريف البدعة في اللغة ما أحدث من غير مثال سابق. ده تعريف البدعة في شنو؟ في اللغة، وده ما فيه خلاف، ما في زول بيختلف معاك في شنو؟ في هذا التعريف. لأن اللغة العربية عندها مرجعية، ما بكون عندك خلاف ولا في زول بيختلف معاك، لانه دي لغه ولها مرجعيه. لسان العرب القاموس المحيط مراجع قواميس اللغه، منها بديع السماوات والارض. الله عز وجل خلق السماوات والارض من غير مثال شنو؟ سابق. ده معناها اللغوي. تعريف البدع في الشرع طبعا ده بيشال به حتى العظمجي الشماشي العامل فيها المنهج السلفي في السودان وعديم الاداب. تبا لكم يا سعليك يا سبحان. فتعريف البدعه ما ليس لها دليل في الشرع او من الشرع، ده تعريفه. لانه قد يجيك العظمجي يقول لك انه انصار سنه. ليه؟ لأنه لا يوجد دليل من الكتاب والسنة يقول آمنوا أنصار سنة. بس يا هو ده مفهومك للبدعة ما يسألوك. ده ما مفهوم البدعة. والله هو كثير من الناس بيفتكروا إنه تعريف البدعة يقول لك بتجيب لي الدليل كده إنه الأمر ده شنو؟ موجود. وتعريف البدعة ما ليس لها دليل شنو؟ من الشرع يشهد بذلك.
فإذا وجد الدليل من الشرع يشهد، وما ضروري الدليل يكون يعني مبني على شنو؟ على مسألة ما تفعله أنت تحديدا، مثل جماعة أنصار السنة زي ما بقول لك العربية. الدليل على إنه أنصار السنة فيه إنه يشهد الدليل على مسألة شنو؟ على مسألة اللي هو العمل الجماعي. وأنصار السنة يجوز إيه؟ بدعة. ما الله قال واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، والله قال وتعاونوا على البر والتقوى. تفتكر الدعوة الله عز وجل بر ولا ما بر؟ بر وتقوى خلاص. والنبي عليه وسلم قال يد الله مع الجماعة. ولذلك ابن تيمية في الفتاوى لما اتكلمت أنا رديت على الشماشة ديل قال وهو مسألة الحزب ورئيس الحزب. إذا الناس اتبعوا حزبا وجعلوا لهم رئيسا قال فلهم ما لهم وعليهم ما عليهم. فإذا اجتمعوا على طاعة الله وطاعة النبي عليه وسلم يبقى قال هذا مطلوب شرعا في باب وتعاونوا على البر والتقوى لا تعاونوا شنو؟ ده الدليل. لكن لما ما عشان كده قال ما ليس لها دليل شنو؟ من الشرع. ليس معناه انه يقول ايه؟ جيب لي دليل، جيب لي دليل على انه في انصار سنه. لا دي لا، هذا ليس بدليل واضح. انت ما فاهم، لكن دي مشكلتك انت يا شماشي. يعني ابن تيميه ما بيفهم، انت افهم ابن تيميه. انت يا شماشي يا تعلوم، انت يا عديم الادب. يعني ابن تيميه ما فاهم لما قال في رئيس الحزب وكده وبعدين يطاع في طاعه الله. انت مجرد الادله. انت ابقى منه يا شماشي يا تعلوم، ابقى من ابن باز قال في انصار سنه وبوصي انه الناس يكونوا انصار سنه في السودان. برضه جاهل يا شماشي ابن باز. ابن عثيمين قال ابقوا انصار سنه في السودان ما دام تعملوا تحت امره الحاكم. قال ما في حاجه. يقول انت شماشي تعلوم صايح حلقومك كبير، انت يا عظمي يا شتر، انت يا مسالي تبا لك انت ايضا. نرجع للموضوع بتاعنا، انت فاهم كلامي؟ نرجع للموضوع بتاعنا اللي هو ما ليس. عشان كده الماء الكلام ده في تعريف البدعه في شنو؟ في الشعر. ما يعرف هذا التعريف من اهل البدع والضلال بيقوم يقول لك يا اخي يا القران هذا تقولوا البدعه. القرآن هذا ما كان ما في كتاب واحد في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما جمع عثمان رضي الله عنه. هل عثمان مبتدع؟ يوجه لك سؤال. هو ما فاهم البدعة تعريف عندنا. لا ما مبتدع ولا صحابة مبتدعين يا شماش. أنت يا صعلوك العقبي ما قال والصحابة رجالهم وقعوا في 3 بدع. أنت صعلوك شماش صعلوك وعلى هلك وما أظن كاتهم. فده جمع القرآن لو لقاك واحد داير يستدل بجمع القرآن على النوبة زي ما كان ما في نوبة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. الهبر وماله كمان ما كان في القرآن. إذا أنت قلت لي دي بدعة كمان جمع القرآن بدعة. لا ما أنت ما فاهم معنى البدعة يا شماشي. البدعة ليس لها دليل يشهد لها من الشرع. وبعدين الصحابة ديل جمعوا القرآن بالإجماع، والإجماع مصدر شنو؟ مصدر تشريعي. النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله لا يجمع أمتي على ضلال. وده أعلى درجات الإجماع في زي ما بغريك أنا قريتك في مادة أصول شنو؟ الفقه مراتب الإجماع. وأعلى درجات الإجماع في موضع الاحتجاج ما أجمع عليه مين؟ الصحابة رضوان الله عليهم. فيبقى أنت لازم تفهم هذه المسألة عشان بعدين بتهمك وبتجد من يخالفك. فإذا أنت عرفت هذا كنت أنت في بر السلامة، ما بتتخبط ساكت وما بتحكم على كل من خالفك بأنه مبتدع كما يفهم العصبجي وجماعته من السعاليق الذين هم على شاكلته. طيب اللي هو بنيجي للتحذير من شنو؟ من البدع وتحريمها. النبي عليه الصلاة والسلام حذر من البدع في كثير من الأحاديث، ومنها حديث ابن مسعود أن اختصرناه في خطبة الحاجة. النبي عليه الصلاة والسلام دائما في كل خطبة الحاجة التي كان يفتتح بها يخطب بها الجمعة في خطبه منها كان بيقول وإياكم محدثات شنو؟ الأمور فإن كل محدثة شنو؟ بدعة.
الى اخر الحديث. الحديث ده رواه الامام شنو؟ مسلم عن ابن مسعود. خلاص وضحت الموضوع. ده التحذير من البدع. وحديث العرباض بن ساريه في سنن ابي داود والبيهقي، النبي عليه وسلم قال، اختصرناه برضه، وعظنا النبي عليه وسلم موعظه بليغه وجلت منها القلوب وزلفت منها العيون، فقلنا كانها موعظه مودع، فاوصينا قال اوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعه. وبعدين وان تامر عليكم عبد، بعد ذلك قال فمن يعش منكم فسيرى واياكم محدثات شنو؟ الامور، الى اخر الحديث. يبقى ده برضه دليل على مساله تحريم شنو؟ تحريم البدع والتحذير منها. طبعا اللي هو الامر الاخر بيان اللي هو لعن المبتدئ تعميما ومن اواه، وفرق بين التعميم وشنو؟ والتعيين. وده بيشهد به العصبجي والشفاته، لانه واي عاطل ادعى انه هو سلفي وطلع على المنبر بغير علم. طوالي يشوف واحد وقع في بدعه يقول لك هذا مبتدع، هذا مبتدع، يربطوه في اللوم. يا اخي على التعميم انت بتلعن المبتدع على التعميم، لكن على التعيين لابد من استيفاء الشروط وانتفاء شنو؟ الموانع، سواء كان ذلك في التكفير او التبديع او التفسيق. حتى التفسيق ذاته، حتى التفسيق ذاته، يعني شرب الخمر على التعميم شنو؟ ملعون. لكن عشان تلعن تعيينا لابد من استيفاء الشروط وانتفاء شنو؟ الموانع. يعني مثلا لعن الكاسيات العاريات، اي امراه متبرجه ملعونه على التعميم. لكن ممكن يلم فيها واحد يقرا الحديث العنهن فانهن ملعونات. ما نبغى نتكلم لا عن تعميم، قال يكونوا اخوان في اخر الزمان كاسيات عاريات ما يلبسوا، قال العنهن فانهن شنو؟ ملعونات. يجيك تجي واحده متبرجه، طبعا العصبجي يكون قاعد ولا واحد من شفاف بتاعهم، هذه ملعونه، المراه دي ملعونه، لعنك الله، لعنك الله. يقول انت سلفي؟ يصير عينك. النبي صلى الله عليه وسلم قال العنهن فانهن. يا اخي ده على التعميم يا وسخ يا شماشي. اما على التعيين قد تكون لابسه المدرجه وقايله اللبس كده وكده، لانه ما في زول كلمها، وشايف السودانيات كلهن الا من رحم الله منهن الافساد. وفي ائمه الضلال في التلفزيون من الشماشه والعطاله من اهل الفكر الصوفي والاخوان المسلمين، يقول لك ولا لا يلزم جزء معين، والتوبه السوداني هو يكفي في وهو حشمه ولا يلزم هناك شرط برضه ده. وهي المسكينه صدقت الكلام ده ما عارفه حاجه، بس طلعنا طوال وروحوا منطط عيون الوسخ. العصبجي شم كاتب النبي عظيم، وما انت قالوا وقع في الورطه دي كيف ما بجهلي؟ كاتب بيها ملف، انت قال ده ما لجهلي الوسخ. الشماش الثاني عديم الادب الله يقدر القدير، انت قال وقع سايق، ما وقع بجهل، الجهل بتاعه الوسخ. الشماشي كان ما جاهل ما بيتورط ورطه زي كان هو كان الزعيم بتاعه ابو السهل الوسخ الثاني. انا ما بعترف باي عالم، العلماء كلهم بطل قلبهم كده، ابن تيميه ردد عليه قال تبتوا يا اخي، انا ابغى في كل 200. ذاك يسب الله تبتوا، ده يسب النبي عليه وسلم تبتوا، ده يسب العلماء تبتوا. يا اخي انا اتابعكم اتوب فيك يا اخي انت وعامل تبا لكم يا سعلي ولا بنجمك انا وبتوبك والله صحيح بنجمك لغايه ما تتوب بعدين بتتورط مع اذا وقعت في يعني مخالفه مناطحه المنهج السلفي وانت جاي بكشفك للراي العام ما كنت يا ابني. ما في لعب اذا ارتقى الامر انه هو انصار سنه وبعدين دار يلعب بالدين وكده، ما بتعمل له حمايه كلمه انصار سنه، ولا ما في عندنا هنا حصانه تقعد تلعب بالدين. لا معاك انا في الجمعيه، لكن ما بخلي اذا وصلنا لمرحله انك انت دار تنشر باطلا على حساب ما بنخليه، سواء كنت عصبيا او غير عصبي كله، ده منهج الاسلام. فيبقى قلنا يعني اللي هو بيان لعن شنو؟ المبتدئ تعميما ومن آواه،
تلبيه مبتدع. الدليل على ذلك اختصرنا الحديث من صحيح مسلم. حدثني الرسول صلى الله عليه وسلم بأربع كلمات. علي رضي الله عنه: لعن الله من ذبح لغير الله، لعن الله من لعن والديه، لعن الله من غير من الأرض، لعن الله من آوى محدثا. خلاص، هو إذا الذي يؤويه ملعون يبقى هو من باب شنو؟ أولى هو شنو؟ المبتدع ملعون، لأنه من يأويه ملعون. والإيواء فسره العلماء بثلاثة في كتاب التوحيد في شرحه، فسره العلماء بثلاثة أنواع. الإيواء بمناصرة المبتدع، بمناصرة شنو؟ المبتدع، يكون في مبتدع وجاء من ينكر عليه وانت تجيف تجادل معه. لا يا أخي، ما تتكلموا في الناس دي، الناس دي ما بطلين يا أخي، بعدين انتم ما أوصياء عليهم. واحد تلقى ماشي سافي وهو ما مبتدع هو المبتدع هو مارس، لكن بس ساي كده ود عامل فيها الود، يعني هو أفهم من الداري عنده، ده ملعون ذاته. أو الجلوس مع المبتدع من غير مناصرة، زي واحد يقول لك والله بمشي المولد لكن أنا عارفه بدعة طبعا، لكن بمشي تتفرج أنت بتمشي تقعد بمحل بدع، يقول لك والله ماشي أشوف الطريقة دي تعرف يرقص يسوي كده أنا طبعا عارفكم استاذنا، لكن ناخذ لي كده قاعدة تتفرج. يقعد ملعون أنت تقعد معهم، القرآن قال فلا تقعدوا معهم. إيواء. أو الإيواء بالنية، يقول لك بالنية، في ناس بيجاوا بالنية يكلموك مثلا انت اسمع كده حوليه بدعه، الحوليات بدعه، مرات بتجيبها في الراديو نشرة 6:30. هذا هو يقيم يعني اتباع الشيخ بتكه الحوليه السنويه بمنطقه مدني والدعوه عامه. طبعا ده قروش لبدري ما نقول يا ريت لو كان واحد فاضي شويه بمصائب كان مشينا الحوليه دي. ملعون برضه، ملعون بالنيه والله ملعون بالنيه طوالي. انت موضوع دي 3 انواع اليوم. ده على التعميم طبعا، ده على شنو؟ على التعميم. اما على التعيين قلنا لابد من استيفاء شروط انتفاء شنو؟ الموانع، اللي هو اثر عن جاء مرفوعا، ومرفوع ضعفه العلماء. يعني ابن عباس جاء موقوفا لكن مرفوع ضعفه العلماء، واشهد له الحديث الذي سبق انه قال: من احدث حدثا او اوى محدثا فعليه لعنه الله والملائكه والناس اجمعين. الاثر ده برضه يلعن على التعميم، برضه يلعن المبتدع ويلعن شنو؟ من يأوي المبتدع على التعميم. ده اللي هو برضه مذكور ده في الاعتصام الشاطبي، اللي هو الحديث الاول ده في صحيح مسلم. طيب، بعض حجب التوبه عن المبتدع. حجب يعني انه يعني مش معناه انه اذا تاب المبتدع الله ما بيقبل توبته. برضه طبعا اذا كان في واحد شماشي زي العطبي ده يفهم الحديث على شنو؟ على ظاهره. النبي صلى الله عليه وسلم قال من حديث ابن عمر ان الله حجب التوبه عن صاحب شنو؟ البدعه. وده مش معناه انه الله ما بيقبل توبته، لكن ده على غلبه شنو؟ الظن ان المبتدع لا يتوب. لكن اذا تاب المبتدع تقبل شنو؟ توبته. لانه في ناس كتار من اهل البدع تابوا، في خوارج ناظرهم ابن عباس في العهد الاول وتابوا، لان الكفر يا الله عز وجل قال: كل الذين كفروا ينتهوا يغفر لهم شنو؟ ما فلا بد من حمل النصوص. ده اسمه يعني على حكم الغالب ان المبتدع شنو؟ لا يتوب. ليس ان الله عز وجل لا يقبل توبه شنو؟ المبتدع. لكن لو في شماشي من السالك ديل الهجموا زي العصبجيه ممكن يطلع المبتدع ده يقول لك هذا ليس له توبه. المبتدع كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ان الله حجب التوبه عن صاحب البدعه، ليس له توبه. لا يا شماشي بيقبل توبته الله عز وجل، ان الله يغفر الذنوب، لكن صاحب البدعه دائما غالبا لا يوفق شنو؟ للتوبه، لانه يرى بدعته قربة الى شنو؟ الى الله. عشان كده ذكرنا في بيان البدعه يعني احب يعني اعظم من المعصيه، معصيه الشهوه. البدعه كجريمه، ما هو قلنا المعاصي قسمان: شهوه وشبهه. ومعصيه البدعه ترتبط بشنو؟ بالشبهه.
ومعصية الشبهة أعظم من معصية شنو؟ معصية الشهوة. عشان كده قال سفيان الثوري عليه رحمة الله: البدعة أحب إلى إبليس من المعصية. معصية شنو؟ الشهوة. قالوا له: لماذا؟ قال: لأن المعصية يتاب منها، والبدعة لا يتاب شنو؟ منها على حكم الغالب. ما هي دول بتلقاه بيسكر مثلا وهو في بلاد الاسلام وقال لا اله الا الله، اذا قلت له بتسكر ليه؟ خمري معلومه يديم يقول لك والله ربنا مبتلينا بالله سلينا الله والله الله يتوب علينا. لكن بتاع وماخذ له طريقه سواء كان اخواني ولا شنو؟ ولا صوفي ولا تحريري ولا شيعي، يرون ذلك شنو؟ من جنس القربات الله عز وجل، فعلى حكم الغالب لا يتوبون. لكن لو تابوا لقبل الله شنو؟ توبة هؤلاء الناس. ده بالنسبة لي هذا الأثر ذكره ابن الجوزي في تلبيس شنو؟ إبليس. إذا عرف ذلك ده بعض الأحكام في باب التعميم، لكن الموضوع أعظم من ذلك. فالملخص اللي ذكرناه ده هو بيديك خلاصة الموضوع. إذا أنت حفظت ذلك تلقي محاضرة وبتحذر الناس وتضرب لهم الأمثال تبين. لكن بتلقى المخالف له شبهات، ودي برضه مهمة جدا تكون عارفها. ما هو انت الكلام ده ممكن تتكلم عنه كله بأدلته زي ما ذكرنا، انه الطريق واحد يخرب لك شغلك ده كله اذا ما عارف. يقول لك هذا الشيخ من الوهابية وانا عارفه، وكذاب ساي شماشي سالوه وهو جاهل، يجاهلك هو الجاهل. ليس ما هنالك بدعة في النوبة وليس هنالك بدعة في الطرق التي نحن نتعبد بها، لأن عمر بن الخطاب في صلاة التراويح جمع الناس على أبي بن كعب وقال: نعمة البدعة هذه. هل عمر بن الخطاب مبتدع ولا لا؟ إذا ما عرفت ترد عليه كيف بلخبط لك شغلك كله، وممكن يدقوك يقول لك: يا أخي أنت من قبل تغيثينا، تفتش الطريق أنت خارجك ما تلقى. والله صحيح، إلا تكون جاهز بعد ذاك لو دقوك يدقوك على حق. وأنت بتكون جاهز لهم ذاته وتكون قرجتك تخمن في تاني. شيل لك حديدة كبيرة وإذا خاب براك ولا سوق معك مات. ولا يكون عندك ترخيص بتاع انت ذاتك لو وداك براك منه لو وداك براك منه. الله قال: وعدوا لهم ما استطعتم من قوه. انت بتمشي ساي يخنقوك ساي تضيع ساي يعني محتاجين لك. والله ساي ما تمشي ساي تدخل الساكت، خليك جاهز يا ابني. فده المقصود به، وليس ان عمر مبتدع. اول شيء رد على ذلك من امرين، من زاويتين. يرد على المخالف بانه يعني ما فعله عمر ذاته هو بأمر النبي صلى الله عليه وسلم، دي من زاوية. لأنه بحد تربط الموضوع ده بحديث آخر، إنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: اقتدوا بالذين من بعدي أبا بكر وعمر. ترد على المخالف بالحديث ده، وده كان بيستدل به الإمام مالك عليه رحمة الله فيما ذكر القرطبي. كان يستدل على فعل عمر بالقرآن، وعلى فعل أبي بكر بيستدل به القرآن الإمام مالك. فإذا يقول إذا واحد خالف يقول لهم هذا الأمر الذي فعله عمر أو بكر دليله من القرآن. يقول لهم: قال النبي صلى الله عليه وسلم: اقتدوا بالذين من بعد أبا بكر شنو؟ وعمر. خلاص ثبت لهم. يقول لهم: ثم قال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه شنو؟ فانتهوا. ما جاب لهم دليل من القرآن؟ فعل عمر ذاته وفعل أبي بكر. ده من زاوية. من زاوية ثاني إنه ده إجماع. عمر لما فعل هذا ده بإجماع شنو؟ الصحابة، والإجماع مصدر شنو؟ تشريعي. أما عن قوله نعمة البدعة بيقصد بها البدعة في معناها شنو؟ اللغوي، ليس في معناها شنو؟ الشرعي، لأنه كان ده يعني حدث يعني ابتداه شنو؟ هو وبناه على علة ذلك. لأنه في عهد النبي صلى الله عليه وسلم صلى التراويح وبعدين 3 أيام بعد ذاك قال: خشيت أن تكتب شنو؟ عليكم. وبعد ذاك لما ذات العلة جاء عمر رضي الله عنه وأقام التراويح. يعني ليس ببدعة شنو؟ شرعية، وإنما قصد البدعة في معناه شنو؟ اللغوي ليس الشرعي، بدليل ما ذكرنا إنه النبي صلى الله عليه وسلم صلاه، وبعدين حتى لو لم يصليها فهذا في النهاية الرسول قال: اكتب زي من بعد أبا بكر شنو؟ وعمر. والكلام ده تلقاه في فتاوى ابن تيمية المرجعية مهمة جدا، وفيما ذكر الإمام الشوكاني عليه رحمة الله أيضا في شرح هذا
الأثر في نيل الأوطار. الشبهة الثانية اللي هو حديث جرير بن عبد الله الطويل الذي ذكر فيه أن أناسا جاءوا تصل عليهم الفقر، والنبي صلى الله عليه وسلم لما رآهم اغرورقت عيناه، بعد ذاك حث الصحابة على شنو؟ الصدقة، فتصدق الصحابة. بعد ذاك النبي صلى الله عليه وسلم قال من سن في الإسلام سنة حسنة كان له أجرها وأجر من عمل بها إلى آخر حديث. إنه الطريق ده يقول لك وماذا تقول في الحديث من سن في الإسلام سنة حسنة؟ ليس هذا دليل على أن البدع؟ لا، والرسول ما قال من ابتدع في الإسلام بدعة شنو؟ حسنة. لا، قال من سن في الإسلام، وسن أي معناها سنها الإسلام وهو دعا شنو؟ إليها، لأنه الحديث ده عنده سبب، والمقولة دي قيلت بسبب، وأنه حثهم في البداية على شنو؟ على الصدقة، وبالتالي تبعه من تبعه من الصحابة، وبالتالي الأول الذي شرع ذلك هو النبي صلى الله عليه وسلم، وأن امتثل الصحابة. فمن سن في الإسلام ليس معناه ابتدع، يعني هي سنة من سنن الإسلام، زي ما قال الذين يصلحون ما أفسد الناس من سنتي، في حديث أبي هريرة في صحيح مسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قالوا من هم يا رسول الله؟ قال الذين يصلحون ما أفسد الناس من سنن. فالسنن التي تمات وتترك وتهجر يدعو إليها هي سنن الإسلام، دعا إليها وأحيا العمل بها. ده المقصود، ليس معنى ذلك إنه في الإسلام في بدعة شنو؟ حسنة. عشان كده الإمام مالك قال من أتى في هذا الدين ببدعة وزعم أنها بدعة حسنة فقد اتهم النبي صلى الله عليه وسلم بخيانة شنو؟ الرسالة. واستدل بقوله تعالى، الله يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. هذا ما يتعلق بدرسنا اليوم. وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم، والناس تغرى وتراجع إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مجمع الرشاد الإسلامي، مكتب العلاقات الاجتماعية، مشروع الاشتراكات الشهرية لدعم مجمع الرشاد الإسلامي. كن مفتاحا للخير لنشر الدعوة السلفية بالسودان.